حبيبي أبو الخل، شو معناتها الكيلو وال1000 كيلو والكيلو جرام وال1000 جرام وما بعرف شو؟ بسمع كتير الناس هيك بيقولوا، شو معناتها؟ سمية حبيبتي، انت ليش بتحبي توجعي راسك بهيك قصص؟ الله يخليك ابو الخل، قلي شو معناتهم، من زمان وانا بسمع فيهم بس والله ما بعرفهم شو هن. يعني ناقصنا وجعة راس، هلا بساعة ما بنخلص من الشرح. اوف، يعني لهالدرجة الشغلة فيها اسرار والغاز لحتى بدها كل هالوقت؟ لك لا، بس هي القصة بدها مخ فتح فورا يلقط المعلومة. يعني شو قصدك؟ انا مخي مسكر وتلطميس وما بلقط على الطاير وما بفهم؟ بصراحة ايه، انت بتعذبي بهيك امور. الله يسامحك، والله زعلت منك. ما بيهون علي زعلك، امري لله، رح جاوبك، بس بتوعديني انه هي اخر مرة بتسأليني هيك سؤال؟ ها؟ ماشي، بوعدك. الكيلو هو عبارة عن 1000 وحدة. شلون يعني؟ خليني كمل. الكيلو جرام هو عبارة عن 1000 جرام. أيوة، يعني 1000 جرام. والكيلو واط هو 1000 واط. الكيلو واط هو 1000 واط. ايه، بلشت افهم عليك، كمل. حلو. والكيلو متر هو 1000 متر، وهيك. ايوه، هلا استوعبت عليك منيح منيح. معناتها اذا قلنا كيلو موز بيساوي 1000 موزة، صح؟ شو؟